السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب تل الرابع والثلاثين. لابا طلعنا من يم السيد متوجه للسيارة، طلع ورانا قوة يمشي، ما أدري ليش التفت على خشم الطقدم، رفع راسه، فتح باب السيارة ودخل جو مكنينس واتجه لورا حتى يتوقف النسيف. لأول مرة ما أنقر على حالته، تذكرت كل شي صار بالضبط. اتملكني شعور بالحقد، كل الصار بيه من إيده عاقبني بذنب غيري، ما تقدمت له غير كل المودة والحب، بالتالي شصلت. كانت لحظات صعبة أعجز عن وصفها، وأعجز عن كمية الألم اللي مريت بيه. ما يوم حطيت على راسي على مخده إلا ما تذكرت مواقفه المخزية وياي، موقف اغتصابه ووحشيته وهمجيته، ضرب وشقى. وبيوم الاتهامي وكالعادة حملني ذنب بنت أخته. أتذكر من ربطني بالدرج وكلهم أريدكم تفلون عليه. أهواي مواقف تواصيل تحجز بخاطري من أتذكر، كل موقف بيهن كفيل يخلي قلبي مثل الحجر. صح أدعي القوة بس بداخلي هش كل شي، ما عندي اتحملت أي شي. يعني تمنيت أنهزم، المكان بعيد ما بيه، بس أريد أتخلص من كل شي داير مداري. فزيت من صفنتي على حضنة محمد، جمني وباسني. محمد لا تي أم عيون حلوات، لو ضوجين إن شاء الله، الله يعوضش اللي أحسن منه. رافد يلا اليوم عازمكم على طلعة تخبل، دام ماكو أحد ويانا. أنا أريد هالطلعة بس للأخوة. لا بأخوتي يحاولون يفرحوني. رافد يقبض خدي ومحمد يشاق وياي. حمدت الله وشكرته، عندي هيج أخوة صح فقرة، ما يدرون مشاكل، ما يدرون مشاكل، ما لهم دخل بكل شي، بس مهما يكون يبقون سندي بالدنيا. مهند اجا ورا الفاتحة هو ومرته وأطفاله الأربعة التوأم. ما ظل يومين، ويوم الثالث تخربطن البنات فد مرة، ما تعلمن على جونة على الماي. أمهن ثلث والعراق يومين. تالي أمي قالت له أخذ أطفالك وأرجاه له تسوء حالتهم، وفعلا ثالث يوم أخذهم وسافر. صار سفرة عادي عدنا، لأن استقر بعيد عن عيونه، مو مثل أول ما سافر. أمي ظلت شهر تبكي وراه، باليوم ألف مرة تتصل بي. أخذنا الطريق، أخذنا رافد للإمام جوادين عليه السلام. طول الطريق أم قابله ودايس على جروحي، وشكله ما يروح من بالي. وطلع من يم السيل خشم الضقدام. أخوتي راحوا من جهة تفتيش الرجال، وأنا النساء دخلت أبلع طريقي، اللي يسندني أطقها بوجهي. مفتشة تباوع بوجهي، كملت ودخلت تلقاني محمد فوتي من الطلعين، راح تلقيني هنا نصلي. لا دخلوا للإمام، وأنا دخلت من مكان مخصص للدخول. أباوع الشباك، صاير عليه قتال، ناس فوق ناس. تمنيت أوصل للشباك أشمر روحي وأبكي. رفعت عيني نزلت دموعي، شاف شفايفي ترجف من عبرتي. بلعت القصة وقلت له سيدي مولاي مهضومة، وجيتك إذا اللي خاطب عندكم أهل بيت النبوة، بس أريد أوصل يمك. بالله العظيم ما شفت غير أكو طريق بين النسوان، صار خفيف كلش بحيث أقدر أزور براحتي. لزمت الشباك حنيت راسي على الشباك، أشهق بالبكي. صرت أنحب بصوت عالي مثل ناس النسوان اليمي، مدخل أصابعي بالشباك وأبكي. قلبي وجعني أكو كم مرة. ارتبن يستخدم حالتي، ما ابتعدت غير لمن شفت روحي. صرت أحسن بداخلي، شي برد. طلعت المغاسل، غسلت وجهي وعيوني وارما من البكي. رجعت صليت وطلعت، لقيت محمد ورافد منتظريني مكملين صلاتهم وقاعدين. أخذنا بعدها على مطعم. اجيت حاولوا أكل، بس نفسي من سد مسدودة، ما أكلت. محمد لا حضري نفسك باكر الصبح أخذك حتى يطلقك من مكة. لا هزيت راسي، ما أبي أحكي، بس بداخلي النار موجرة الشهق. راهب من اليوم المات أي هم، وأنا مالي أروح حتى أمشي. مرات أحس عقاب من الله اللي سويته بلابة، لأن ظلمتها وياي بسبب حقدي على أبوها، ومن أخذتها لأهلها. بعدني ما محرك سيارتي. طلعت مرة تركض تريد تفزع العالم، شافتني اجت باتجاهي تركض، قالت خالة الحق بنت المرحوم، وقعت لا تحرك روح ايد ولا رجل اخوتها. اخذوا ابوها من بغيت الماكو حتى على خذها المستشفى. دخلت بمفزوع، ما اشوف قدامي. لقيت نسوان متكومة فوق راسها تغسل وبوجهها فاتح عيونها بس ما تحكي. زمخت بيها ابتعدا عنها، شلتها وطلعت اركضنا المستشفى. بألف بيا علي بالله وصلنا. طول الطريق أقلها
يا رب أخذ عمري وخليها، ما أبي حيل أرقد عزيز مرة ثانية أسوق وكل ثانية ألتفت عليها، أريد أخليها تحجي سلها عيونها على كيف فاصلة ما تسمعني. وصلت للمستشفى، فتحت الباب، أخذتها ودخلت أركض للطوارئ. التميت عليها الأطباء وبعد الكشف والتحاليل كانت عندها النتيجة صادمة إلي، ذبحة. أنا سبب كله مني. بقيت ألوم بروحي لأن وصلتها بهيج حالة. دخلوها الغرفة العناية، طبيت يروح الطبيب العناية، طبيب يروح وطبيب يجي، وأنا روحي تلوب عليه. أحسها أمي وراح أفقدها. صرت مثل المخبل، أفتر طلعت للسيارة مختنق، حركت مشيت عيوني تجري عليها. سبحانك يا رب، عيوني يبكن لسان الحلف بيوم أبكي عيونها اللي حلفت أكسرها وأذيها، تالي كسرت قلبي وروحي بطيحته. مستعد أبوس راسها حتى تسامحني، بس خليه ترجع لي وكل شي ما أبي. جريت نفس طالع من روحي، الله ليش أنا من زغري مشلول قلبي، هو المشلول قلبه يرتاح؟ لا والله ما يرتاح. رجعت المستشفى المغرب، لقيت واحد من أخوته موجود، وصلت يمه خنزر بوجهي، اجى بسرعة انطاني لطمة على وجهي، بس ما ضربته، رفعته. رافد اطلع، لا اخليك فرجة للعالم. راهب اشوفها واطلع. رافد ايش خليت بيها انت حتى تشوفها؟ 4 أشهر حارمها من الجاية انه مات ابوي وهو يلهج باسمها. راهب يحكي ويدفع بيه، عيني على الباب الغرفة الموجود بيها. اجى الدكتور طلب منا نسكت لا يطردنا. شفت الوضع متأزم، رحت قعدت برا. تمنيت أنام بحضنها أشم عطرها. ردت بس مرة بحياتي أنام برتاح. بيوم اللي أخذتها الفندق يمكن أول مرة أفرح بحياتي من كل قلبي. بس أنا شخص انكتب علي الحزن والتعب والأذية طول عمري. بقيت مناظرها بباب المستشفى 4 أيام، لا ليلي ليل ولا نهاري نهار. حتى دوام ما داومت، أخوتها ياهو اللي يشوفني يتعارك وياي. توصل العرك والضرب وأنا بعدني بمكاني ما أريد أعوف. إذا ما أتأمل ساعة أرجع للشقة، أو وقت الموبايل ساعة ساعتين، أسبح وأرجع النفس مكاني. بيوم الرابع، وسبب كلام أخوتها وعركهم، عرفت خلص كل شي، وبعد اللي صار مستحيل ترجعني. 5 يوم عرفت، طلعت لين رحت وسألت، قالوا حالتها استقرت لأن كانت ما تصحى، تدخل بانهيار عصبي، تنام على المهدئات. يومي أتصل بالموبايل ما يوقع من إيدي على أمل بس أسمع صوتها حتى أرتاح، بس الظهر قلبها قسى، ما تريد تريحني وأطفي ناري. أيام مرت وتعبت بيها كلش بدونها، تخليت عني بأكثر فترة. كنت محتاجها بيها. تمنيت أخذها وانهزم وأطلع خارج العراق، بس أتذكر أمي وأختي ما حد إلهن. وصلت المرحلة أفكر أخطفها وأجيبها يمي. شهور وأنا مستقل على شوفتها، لا حنت ولا انقبت على حالتي. بدت بس أنسى ما جاي أقدر. رجعت للشرب أشرب لحد ما أفقد، وهم ما أنساها أظل أهدي باسمها. صرت أروح لبابها مثل الفقير يستجدي عطفها، بس بالمقابل ألتقى الرفض والضرب من أخوتها. كنت أقدر أضربهم، بس كل اللي سووا بي أستاهله، لذلك أسكت ما أحكي الخاطرة. مثل كل يوم بالليل ألزم جهازي وأظل أتصل بيها، أدز رسايل يطلع مرئي، وأدري تريد تعاقبني وتعذبني بهالطريقة. فعلا نجحت بيها. اتصلت، جاوبت، اختنقت وبكيت. تمنيت تنقهر على حالتي، والله أروح أن أجيبها ولو بحلق الأسد، بس كلامها مثل سكينة نامت بقلبي. اتفقت وياها ثاني يوم نطلق، وما تدري بهذا القرار طلقت الدنيا ما بيها. كنت أبغى بعيونها وتلمس تحن وتسامح، بس كانت جامدة بكل شي. نظراتها ووقفتها عيونها كنت أشوفها بيهن كل البراءة، حاسة أشوفهن مليانات حقد. طلقتها وطلعت، أحس راح وقع، ارتفع ضغطي ونزف خشمي. أخوي ما قبل ما أطلع نتر قال باكر أطلق بالمحكمة. لا، ثاني يوم الصبح لبست وجهزت نفسي أسحل بروحي سحل. اتصل رافد قال إذا كملتي أطلعي أنا بالباب. أخذنا ورحنا المحكمة، قعدنا بين ما يدخلون. رافد راح للحمام، قال دقايق وأرجع. كنت مدنقة ورفعت راسي، شفته دخل من الباب لابس عسكري ولابس نظارته ونزع حب عوالي. قلبي رجع يدق بقوة رغم الحقد بداخلي. وقف قدامي، جاب نفس قوي، رفعت راسي، صارت عيني بعينه كأنه أتحدى بالجاي يصير. راهب ما الله يهداك، لا ما مصدق أتخلص منك. شفته وغمضت والتفت اتجاه باب القاضي، رجع باوعلي وتحسب. راهب هيك كرهتني، لا أكثر ما تتصور، وما أقدر أرجع حرة.
ما أصدق أرجع أراهب استفد كلامها. قلت لها ما دام فرحانة بالطلاق إليش كلمتين مني خليهن تبكي بإذنك. خاف عبالك أطلقك كل شي انتهى. لا وداعت عيونك من اليوم ابتدي كل شي ابتدى كل شي. لا رعافني ودخل ابتعد قلبي بسبب كلامه فوق كل شي سوات بعده يهدد. كملنا الإجراءات الطلاق انتهى كل شي. هالمرة طلعنا البيت قلبي يأذيني صعدت قبل الغرفتي شربت الجنطة ونمت وططيت وصرت أشهق بالبيت. عض أصبعي حيل ما أريد يطلع صوت شهقاتي. مو هذا أبته ليش ما مرتاحة ليش مو من اليوم اللي بدت من اليوم بدأت تحاكيني المشاعر متناقضة. ساعة حط له ألف عذر سواه بيه وبأهلي وساعة أكرهه وأحقد عليه لأن ظلمني بحقده. بغيت الليل بفراشي كل ما تجي أمي تريد أنزل أكلها أقلها عوفيني. صدري يأذيني مختنقة جبيت الموبايل دخلت على حسابه بغيت أباوع على صورته ودموعي تنزل كل ما أحاول أقنع روحي أكرهها ألقى قلبي هايم بي تمنيت أموت وأخلص. قريت الصورة على وجهه صرت أمرر بصبعي عليه خده وعيونه عبالك يباوع لي عبالك جاي يشوفني. صرت أحكي وياه بدون وعي امسح دموعي واحكي ليش سويت هيجي بيه حبيبتك حبيتك والله حبيتك تالي دمرت انقلب الحبك دمرتني انت شنو اذيتك جاوبني لا تباوع وتسكت جاوب ما يوم جرحتك بكلمة وما يوم اذيتك نهيتي بانتقام مالي غرض بشنو جرحتك جاوبني سلمتك قلبي ومشاعري وانت سلمتني كل اللي لا تسكت سلمتني غير وجع القلب والأذية والدموع والغاب سلمت. أحجي وبحفقة قلب أتمنى أقابله ونتعاتب أنا وياه أتمنى قدامي واقف ويسمع مني. دق الموبايل رامه بكت ما بدأت أجاوب بس بشي بداخلي يعذني أفتح الخط. جاوب اللي جاني صوته مخنوق بعبرته. راهب شو وقت أرتاح فهميني ليش مشلوع قلبي من دون الشباب. لا بسمع ودموعي تجري وسادة حلقي بيدي قوي ما أريد يسمع صوت المناشر. بلعت رقي جريت نفس قلت له كل اللي صار من ايدك اقتنع انا وياك انتهينا. راهب محتاج حيل لا انتهينا. راهب مقتنع انتهينا. لا انت شو تشوف راهب تتذكرين ايش قلتلك بيوم من الايام قلتلك ما يفرغنا غير الموت. لا عوفني أعيش حياتي كافي لحد هنا. أنا هواي خسرت أشياء بسببك أولهم مستحيل أثق بشخص طعني ألف طعنة مرة ثانية. راهب ليش تتعمدين تقهريني فوق القهر التامسني تبس. لا هذا الشي من قهري خليتني أكرهك وأكره كل جنس آدم. ومن اليوم أنا وياك انتهينا واقتنع بالشي صار وتعايش ويا وضعك لين أنت ورقة سودا بحياتي وح... و... واحترق وراح أحرقها وأحرق كل شي بخصك. سديتها منه وغفلت الجهاز أتمنى أشلع قلبي وأحط حجابه مكانه خايفة بعد اللي كله صار أضعف مرة ثانية. مرت الأيام وكانت طول الأيام عشتها بحياتي أحس الوقت ما يمشي ببطء. اليوم قوة يخلص عشت بيهن متوقع على نفسي لا أطلع ولا أمشي باوعت أكل لقمة ومرات أتغدى عن السنة أقلب بالموبايل أباوع على مقاطع اليوتيوب بنات تخبل عيشات حياة المستغلات كل لحظة بعمرهن. وأنا راح يصير سنة من عرفت راهب لهسه دفنت روحي بالظلمة. حتى صرت من أطلع للشمس عيوني تحرقني من قد ما خاطلة بدون ما أطلع. أم تصعد لي تنصح لما تتعب عوفي ما يفيدك انسي شهياتك راح اكو ألف واحد بمكانه يتمنون ظفرك وغير كل شي دمرنا وأبوك مات بسببه. عاش آخر أيامه يحلم يشوفك لو يسمع صوتك. فلوس أبوه رجعت له أخذ الورانا والقدامنا ما اكتفى إليش دمرك عليش باقية تحبيه وذابحة روحك اتطلقتي منه يروح كلب أسود يجي كلب أبيض. قعدت على حيلي قلتلها كل اللي صار بينا انتو سببه لو ما قادتكم جشعكم. الفلوس عمي كان ما وصلنا لهالمواصيل ترى أنا ما مسامحته بكل شي. أنا مسامحته بكل شي سوالي عن حقه ومن قد الضيم الشافه بحياته قلبه وروحه تشبع من الحقد والكره والقسوة. أنا تركتها لأن ما عدت أثق بيه. تركته لأن تعبت يا أمي تعبت حسوا بيه. تركته ودرت وجهي أمشي على حظي. عافتني وطلعت شو تريد تحجي شو تدافع عن نفسها. هي من
نزلت براس أبويا حتى ينصب على عمي. رافد مرة حجالي كل شي لين جان كبير بوقت مات عمي عمره 10 سنوات يفتهم. حتى أبوي عاش عمره كله عايش ويا الذنب، دوم أشوفه يبكي، وكل مرة يحاول يريد يروح لبيت عمي بس خايف من المواجهة ويا عمتي وبناته. وبالليل متمدد بفراش سمع صوت الموبايل، رفعته شفت المتصل سارة. عبالي مثل كل مرة تتصل تحشش على الضغط تضحكني، بس انصدمت من قالت سارة انتي انسانة بلا قلب، عبالك بس انتي تعبتي وتعذبتي، عبالك بس انتي ضحية. بالعكس انا اشوف راهب الضحية اكبر بيكم انتو الاثنين. من يوم طلاقكم وقاسم ساكن ويا المستشفى، لا بأصحي على نفسك قبل ما تخسري، وساعتها ما يفيدك الندم. راهب مريض كلش ومحتاجك. لا جريت نفس قلت لها لا تخافي فترة ويتجاوز كل شي. سارة منين جبتي هالقسوة؟ مع الأسف عليك لأن ما تستاهلين واحد يحبك مثل راهب. ولك يحكيلي قاسم عن حبه إلك يقول هنيالها يحبها هالقد، رغم حبه طلقك ما يريد يخسرك بسبب مرضك والذبحة صابتك. لو تدرين بحالته حتى كان نسيتي كل شي وسامحتيه. ترى بنادم ما معصوم عن الغلط، وراهب غلط وعرف غلط وين وحب يصحى يصحى. أنطي فرصة أخيرة. لا قلت لها بس بس أسألك سؤال، نفرض أنت بمكاني تتقدمين حبك وتسلمين قلبك ومشاعرك الشخص تمشين وراه مثل العمية، يسمعك أجمل كلام الحب والغزل ويحسسك أنت بقلبه وبس، وتالي يطلع كل هذا كذب بكذب وتمثيل ولج يب... يبشي ويقول لي بعدين كنت أمثل. تخيلي شي يصير بي، أثق بي لو لا؟ أنا أجاوبك رجعت ثقيت بيه مرة ثانية ورجع طعني بالمرة الطعنة اللي كانت أقوى. بالبداية إنه يهي يهينك ويعذبك ويضربك بدون رحمة، ي- ي- يربطك للدمج مثل الحيوانة، غير شي كل شي يهددك بأهلك بالصاعدة والنازلة، وحامك 7 شهور تشوفيهم. كل هذا ذكرته وانطيته فرصة جديدة دست على كرامتي الخاطرة. وهم مثل ما قلت بنادم ما معصوم عنه، ورجعت سلمته قلبي وثقتي من جديد. تالي سوى المصيبة الأكبر منها. شي يصير بحالك من يدخل هو متزوج عليك وانتي بعدك عروس، تتحملين لو ما تتحملين؟ جاوبيني تتحملين؟ تعبت سارة والله تعبت، أحس راهب كسرني كسرة مستحيل أقوم منها مرة ثانية. سارة الله بعظمته ويسامح، انطيه فرصة أخيرة وابدو حياة جديدة ما بيها مشاكل، والحاجز اللي كان بيناتكم راح وانتهى. والله انتقم منها شر انتقام على موت ابنها. ليش تصيرين أنانية وما تفكرين إلا بنفسك؟ لارا يعني هسه أنا صرت أنانية سارة إيه؟ هذا حدي ويا التعب، لأن الزواج ما بيه ثقة مستحيل يستمر. ولا تنسي من البداية زواجنا أساس العلاقة، هش بت على الانتقام بنظرك يستمر هالزواج. سارة خلص براحتك ما أضغط عليك، بس تمنيت ترجعون لبعضكم. ترى راهب مخلي حياته جحيم لو تشوفيه تبكين على حاله. لارا الله يصلح حاله بدوني. سارة انهيت الاتصال ويا لارا بين غافلة هم حقها، بس ما أقدر أنطي براهب لأن هو هم متعذب. التفتت فزيت قاسم ثابت جاي بدون ما انتبه واقف ورايا يتنصت. قاسم بشوش قالت سارة خرب جابك زين ما سكت قلبي. خرب مني وحاولت خصبي باثنين ايديه. قاسم بدأت تحكي قالت سارة انت بس وخر انا احكي لك تدري بيه طايح حظي، بس شبقني ما اهدك بعد. قاسم والله مرتي صايرة من حرفة وانا رجال فقير، ترى اذا ما عفتني اروح أنا اقول لامي عليك. سارة صارت تتقرب عليه هو خربان ضحك يرجع لي ورا. وصلت بيمه سكت ما عرف شو يصير. بيم اللي يقول قريب مني أتمنى أبقى بحضنه. اقترب منه بس وردت أبعد هو بهاللحظة حكم وربطته على خصري. قاسم وين تردين؟ ترى أنا جبتها لنفسي تتحرشين بيه. سارة لا حبيبي جاي أعزز عليك، جاي أفكر أخذ حقي الشرعي منك. قاسم طاعة الحظ ولج خليتي بيها حقوق صمتي عمي.
سامع أضحك والله صوج أمك منو قالها تخلف شكر ضبط من نوع عيوني بها نظرة شيطانية ألعب بحواجبي طفل من يمي خربان ضحك صاحب صوت عالي قاسم يما نحكي ابنك ولج يمه.